اوكي، نهضر معاك، سقم روحك. انا جبتو في العيب من الاخر. سقم روحك. انا جبتو في العيب. تهبلوش، علاش يا خليه tranquille يا خو. خلوه في العيب، خلوه يتخلع. هاك تصلت علينا، خلاص انت او كنت في استوديو، كنت في لا. استوديو. غنطلعهم طريقة حمي يماك. كنت في استوديو. أوج. كنت في استوديو، ما طلعوش، ما راحش تفرج. لا لا، حمي يماك يا حمي يماك. اسمع، هذا اخو حفصه، هذا نحكي لا لك لا لا. معايا. لا، يصبر. هذا، اسمع، هذا اخو حفصه، نحكي لك. اصبر. اسمع، نستنى الاناشيد ديالك في العيد ها. نستنى الاناشيد تاعك يا يصبر. خليه خليه مهدي، خليه، زيد هبط مسكين. زعما مش تحت فرا هكذا، مش تحت فرا هكذا. زي ما دوك. هذا فوبيا موسوس. استنى. واش معناتها زعما خو حفصه؟ واش معناتها؟ ما حفصه اختي وانا من انت. شكون حفصه هذه؟ شكون حفصه؟ حفصه واحده انسانه عاقله، دير خمار، انت بدا غلطت بكري، دارت فيديو ومطوه لهادو، هذا ما كان. كي هضرت انا كلمه الحق هو زعف، ماشي زعف هو. انا قريت واحد ال commentaire، قلت شكون وليد زوليخه؟ هو اكرم واسمه. واحد كتب لي زكي، قلت له زكي ماشي وليد زوليخه، فاهم؟ هو اكرم. كي زعفت كي ما مونطيتوش مع اكرم، فاهم؟ انت ماشي وليدها الحاج موفي، حبيت نفهم، نزيدش طلع. صح، واش ممكن نقعدوا نتعاطوا هكذا؟ خلينا قال لي ولحقني فيديو، زعما انا نتشكشك معاه. كيف؟ بالتشكشك مقود حبيبي، يا لطيف يا لطيف. non non، نفريوها نفريوها نفريوها، زاد تطلع حميم ما كنفريوها يا حميم. يا اخو انت تاكل في الشيبس وتدير في الهول ولا شنو؟ خلينا. لا لا، انا بنفريوها غير تزيد. لا، ما تفرقش، ما راحش تصلح. نفريوها يا حميم. يا فوبيا يا فوبيا، ما تنكرش الحقيقة، كنت تكتك خويا، طحتوا في يدي السروال، نهبطوا لكم هذه المرة. لا. والله لا. غير السروال. والله ما راك راجل وما تحب. والله يا اخو، شوف، انت كيف تقول انت commentaire، انت قريته، انت حبيت تقراه، انت قريته، كنت قادر ما تقراهش، زعما انت حبيت تطيح القول، زعما انت تغلق راسك، ما لا تناك بحياتك دوكا. لا لا. لا يا زاكي، خلينا نفريوها زاكي. مسكين. خلينا نفريوها زاكي، يا كانت كامل يا. زيدش طلعوه الصون يا اخو، ما زيدش طلعوه، سيدي مقود، راه مونتي باد فايت وهو يهضر. نفريوها نفريوها. فايت نقصر خاطر الصون، شبيه الصون؟ صبر صبر دقيقة. نهارك شوف. انا خاطيني politique خوتنا، هذه دور. خلينا. ما نعرفهاش خوتنا. ما طلعوش، ما انا ما طلعوش. نعرفها خوتنا، ما ندخلش. طلعوش طلعوش. ما بدوش، الله يسهل خوتنا. هو مضغوط، هذا عنده الضغط، عنده la pression في حياته، نفهمه. قول له بصح بالك تزعف في العيد، قلت انا شيت صح. سمعت اغنيه عليه صح؟ ندير اغنيه complet هكذا، غير سطير صغير. كيف طلعش. كنت في استوديو، كنت في استوديو، انا كنت حنكتب، دخلت التيك توك، خرج لي هو، تمونطا في راسي، c'est bon مشات. عندي حكايه خوتي، راني في كوجه حكايه، تقول لي عندي حكايه. اسمع، انت ما تبقاش تكون شينا مع زاكي.